أخوانا مشكلتنا والله عندنا أمل عجيب. جاء في ترجمة شقيق البلخي رحمه الله تعالى أنه قدم في صلاة الظهر طالبا من الطلاب يريد أن يتدرب الطلاب، دار الطلاب يتمرنوا، قدموا قال له صلي بينا. الطالب أبى، قال لي ممكن أصلي والشيخ فيه، قال له لا صلي. الطالب مضايق شايل هم، قال لهم استووا وصلى بهم. لما انتهى قال لي يا شيخ إذا أتيت إلى العصر فلا تقدمني في صلاتها، كفى الظهر. قال له أتؤمل أن تعيش إلى العصر؟ قال لي أنت مؤمن تجنب لحد العصر؟ أتؤمل أن تعيش إلى العصر؟ قال له أعوذ بالله من طول الأمل، أعوذ بالله من طول الأمل فإنه يفسد العمل. لذلك كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول صلوا صلاة مودع، ما تقول ده آخر صلاة. يا أخي العصر شنو؟ الناس بيخططوا، يقول لك اشتري قطعة واطة هنا، يقول لك الواطة بتغلى، والله بعد 10 سنة الشيك دي تبقى بالهناي، والله ده أمل تقيل. يا أخي ما في أمل أكبر من الأمل بتاع الناس. الآن في المقابر شغالين، الجوالات جا شغالة، الجنائز بتدفن، والصحابة قال كأن على رؤوسهم الطير، كل مرة تضرب يعني نغمة غنى، يقول له احنا في الدافنة، أضرب لي بعد شوية، تاني بعد شوية ذاك يشيل الموبايل بعيد كده من الجنازة يتكلم. والله في صلاة الجنازة الموبايلات بتضرب، يا أخي ما تكفلها، صمتها يا أخي. فبالتالي الغفلة غفلة شديدة جدا، وذلك لطول الأمل.